سلام شيات، كي راكم؟ لاباس؟ بخير؟ الحمد لله، إن شاء الله تكونوا كامل بخير، فوتوا يناير بأحسن الأحوال. معليش خياتي، أنا راني شاركت معكم هذا الفيديو شوية retard، هو تحضيرات يناير في الجزء الثاني، وتدخلوا تشوفوا كيفاش فوت يومي. واش نقول لكم خياتي، نتمنى الفيديو تاع اليوم يعجبكم. ما تبخلوناش لايكاتكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. فرجة طيبة ممتعة للجميع خياتي. وهنا نقول لكم ادخلوا وشاهدوا هذا الروتين، راه متنوع اليوم الثاني ليناير. وهنايا شكون يغسل لي المواعين؟ شوف شوف شوف، راكم تشوفوا والراجل الزين، شوفوا شا دار لي، هرس لي الكاس، كانوا باقيين غير زوج. هيا كمل عليه، صاي كمل عليه. دوك نمسح هذا ال pétrin نرجعه بلاصته. وهادو الصحن درتهم في الجافيل، بيتنا درتهم في الجافيل، خاطش هادي تعرفوا وين نديرها، هادي دايما نديرها عند وين لافابو وين نغسل ليها. ونغسل هادو المواعين، هما غيرهم غير شوية، شغل راني مزربعتهم، شوف كاني مزربعتهم. دوك كل حاجة نرجعها بلاصتها. ها هي، ونشوفوا شنو نطيبوا عشا ولا نواكله الشرشم نتاع النهار، والله ما على بالي شيرات. دوك نسقسيه est-ce que ياكله ولا لا، ونقو مع بعضياتنا. اول حاجة الشيرات واش غادي ندير؟ نبدا هاد كامل هكا، نقص شوية نشربو تاعي وغادي نقية. هذه هي بناتي، نغسل بناتي كان الخاص كلشي رجع بلاصته. واليوم تكمله تاع الفيديو بزاف. واش رايكم؟ واش رايكم؟ ما ديروش الغلطة تاعي البنات، اللي عندها وحده عندها تعاونها في الدار، غير profiter، غير profiter وتعاود وتقولها نوضي غسلي المواعين، هي خدموا هي تغسل المواعين. انا موالفه نغسل المواعين. اليوم كما نقولوا كان عندي la charge، قعدت نخدم في جهة، نخدم في جهة، نصبت كلشي، ورحت لل قولوا ورحت لل les nappes تاني، les nappes تاني خيطتها شاركتها معكم حتى نوريها لكم وحدها. هاد المرة غادي لكم مع حتى نديرها لكم وحدها. وهذه هي خواتي، عندي مشتريات كنشارك معكم وما وريتكمش كيقولها، كيقولها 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 شحال كيقولها، ماشي غير الخيط اللي شريتها اللي دايرة حاله في التواصل الاجتماعي في الفيسبوك. هي دوك نعطيكم عين فيها ان شاء الله، تاع غادي ندير عليها فيديو ان شاء الله، فيديو تفصيلي. كاش مش عارف واش لكم هذه الحشا ولا نديرو حشا وحده. غادي الكاس الشيء والله انا خاطر، والله غادي الكاس غادي بزاف. هذه ان شاء الله نشارك معكم ثاني وصفات بها باذن الله. البنات كيفاش راه. شوفوا شوفوا، فاضت لي عليه الماكلة كنت نطيب، درت لها ال produit ودركا نغسل هادو ونحك معاكم. البنات، الكارثة الكبيرة انك ديري الطاجين تاعك في ال cuisinière، فهمتوا؟ عمرك لا ديري الطاجين في ال cuisinière. شوفوا انايا، شوفوا هذا ال cuisinière هو اللي بيا الطاجين كنت نطيب، ما كاش عندي ال réchaud كنت نديره، والله ما بقات تخرج، درت لها كاع les produits ما خرجش. بصح عندها هذه كيما هذه راهي دركا عندها 11 عام، 11 عام. وننصحكم بال inox، ما كانش كيما ال inox. ما تقوليش البيضة، ما تقوليش القهويه، ما تقوليش الكحله، وما تقوليش تاع الزاج، inox ما كاش كيفاه. كان عندي جبل تاع مواعين، والله لا كان عندي جبل. شوفي شوفي هادو مازال ما كملتش ال potager. شوف راني نمسح في هذا، نقيته مسحته، دركا نفوت عليه مسحه خفيفة نكون بين هنا. باغي ندير شخشوخة الظفر كما راكم تشوفوا. عندي هنايا شوية لحم تاع بقري وفخذ تاع الدجاج، ربيت البصل، عندي الزروديه وعندي اللفت وعندي البطاطا، طبيعة الحال الحار. صاي نجيب الدجاج تاعي كما تشوفوا، اللحم نديرهم مع بعضياتهم. ندير البصل، نخليه هادو يتقلوا، ندير شوية زيت، نخليهم يتقلوا، ومن بعد نقطع اللفت والزروديه، نديرهم هما الاولى، ومن بعد البطاطا نديرها من بعدها. هذه هي البنات، وراني شاركتها معاكم، انا مشاركة معاكم شخشوخه الظفر. دوك نحطها لكم في صندوق الوصف، اللي حاب يروح يدخل يشوفها. l'essentiel باش ما نكثرش عليكم، على خاطر هذا ما تحضيرات يناير. هذه هي الشخشوخه اللي درتها معكم، شخشوخه الظفر، تجي بنينه ما عندي ما نقول فيها. هاني جيتكم شيرات بالمشتريات تاع يناير. ولا بندق اللوز يبانو، الكاوكاو مالح، الجوز، pistache، هذا تمر حميره، مازال باقي في راسي تمر حميره، هذا الكرموس، كرموس، الدراجي وشاميل ولا ما شاميل ولا تسموها، الحلوى للدراري، الكابريز، حلوى الترك، الحلوى هذه، هذه الحلوى ثاني، هاك الحلوات، كل منطقة كيفاش يبيعوها البنات. هذه الحلوة ثاني كاين هاك هادو ثاني، هاد الحلوة. هذا هو الناير تاعي. هنا شريت الشونتي البنات، وشريت ال flan كيما راكم تشوفوا، شريت هذاك، شريت ال flan، كمية تاع flan، شريت هذا ماسكاربون هذا، وشريت الكريمة السائلة. ان شاء الله يا ربي غادي ندير بيهم واحد المناسبة واحدة اخرى. بالنسبة هادوك المكسرات هادو، كاين les 20 mille وكاين les 30 mille، كل الحاجة وكيفاه. وهنا خياتي كما كتشوفوا نروح نديروا تحضيرات المائدة تاع يناير كما كتشوفوا. من المخلط كيما نقولوا حنا ولا مكسرات كيما تحبوا تسموه. هنا جبت القصعه تاعي هذه صغيرة وحطيت فيها كامل الحلويات، اللوز، البندق، الكاوكاو كيما راكم تشوفوا. نعمر الشيرات كامل كيما هكا، واللي نديرها في الطباسه نديرهم في الطباسه. ونفكركم ما تبخلوناش لايكاتو واشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم من جديد. كيما هاد الكرموس درته على جهة، الشيرات تاني ال pistache كمية صغيرة درتها على جهة. كاين حلويات باش ما يتفزدوش بالبنة الملح درتهم وحدهم. اقعدوا معايا حتى الاخير، ما تبخلونيش بال like تاعكم، ولا كنتوا جداد تشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم من جديد خياتي. وكملوا تكمله الفيديو. وهنا خياتي كما تشوفوا هذه هي المائدة تاعي تاع اليوم. شوفوا كيفاش زينتها، شوفوا كيفاش خرجت لي، الله يبارك. الجزء الثاني من مائدة يناير كما تشوفوا. درت حطيت ثاني كما تشوفوا ال flan، ودرت البراد تاع لاتاي مليحة حطيتها في الطابله الصغيرة. شيات خياتي هنا درنا واحد البراد تاع لاتاي تاني من نعناع ومشحر كي قالت لك وحده. وشاهدكم في الجنة وخيركم في داركم حباباتي. هنا ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقوا في ساعة زينة وفيديوهات واحد اخرين، وفي امان الله وحفظه خياتي. ما تبخلونيش بلايكاتكم، الا كنتو جداد اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وشوفوا كي كملنا ويبقى تاني الخدمة واحدة اخرى. إليكم المشهد الأخير خياتي، مع السلامة.